السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا صديقي العسل؟ الفيديو ده مخصوص لكل طلبة تالتة اعدادي، ويا ريت يتفرجوا عليه بتوع تانية اعدادي عشان ان شاء الله احتمال نحتاجه الترم التاني. ولكن كل طلبة تالتة اعدادي ممنوع تخش الترم التاني الا وانت سامع فيديو زي ده، او على الاقل مذاكر الجزئيات اللي احنا هنقولها الحصة دي. قبل ما ابدا، دي ورقة فيها كل الجزئيات اللي احنا نشرحها النهارده، تحليل المقدار الثلاثي البسيط، وانا ملخصها وعامل لك كل حاجه هنا منظمه بطريقه جميله جدا. تقدر تبعت لنا على الواتساب 010 29 150 44 7 او 011 214 37313. ان شاء الله هبعت لك الورقه دي لو احتجتها تذاكر منها. خلينا نبدا نقول بسم الله. احنا عندنا الجزئيه اللي احنا هنتكلم فيها النهارده وهي جزئيه التحليل. كان عندك في ثانيه اعدادي الترم الاول جزئيه مهمه جدا وهي جزئيه التحليل. النظام القديم كانت في الترم الثاني، انما النظام الجديد في الترم الاول في ثانيه اعدادي. بالنسبه لوحده التحليل فهي كانت بتتكلم عن تحليل العامل المشترك الاكبر، وتحليل المقدار الثلاثي، في مقدار ثلاثي بسيط ومقدار ثلاثي غير بسيط. وكان عندك التحليل فرق بين مربعين، مجموع مكعبين وفرق بين مكعبين، وتحليل بتقسيم. يعني ايه شويه كده حاجات جميله هنذكرها النهارده ان شاء الله وهنتناقش فيها، ونسال الله التوفيق. نبدا كده ونسمي الله ونقول بسم الله ونبدا. عندنا هنا اول جزئيه هي التحليل باخراج العامل المشترك الاكبر. موضوع اتفه مما يكن، ولكن تعالى نشرحه كده سريعا ونقول يعني ايه تحليل باخراج العامل المشترك الاكبر. بالمناسبه الدرس ده هو ودرس الفرق بين مربعين مجموع وفرق بين مكعبين في غايه الاهميه، هيجوا لك السنه دي 100%. يعني ايه؟ بتيجي لك كده في نص الدرس في نص المسائل يقول لك حل، مش هتعرف استحاله تحل غير لما تبقى مذاكر الوحده دي. اديني بلغت ونبهت، والله ما هتعرف تحل الا لو انت مذاكر الوحده دي. دي اهم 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 وحده عندك كانت في ثانيه اعدادي، واهم وحده في المرحله الاعداديه كلها. فنركز كده، نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام ونقول بسم الله. قال لك يا سيدي الفاضل، لو انت عايز تحلل الفرق بين لو عايز تحلل باخراج العامل المشترك الاكبر، عندك مثلا على سبيل المثال، بالمناسبه انا هكتب الكلام انجليزي وهو جاي لك بعربي على فكره، خلاص. لو انت مثلا يعني بدل اكس كنت بحط س، وبدل واي وبحط ص، خلاص احنا عارفين الكلام ده. انا هتعامل النهارده رموز انجليزي، خلاص. طيب عندك مثلا بيقول لك 2 اكس تربيع واي زائد 4 اكس واي تربيع ناقص 12 اكس واي. حل باخراج العامل المشترك الاكبر. كنت بقول له والله بص، بمسك بالنسبه للارقام بمسك اصغر رقم عندك، بتاخد اصغر رقم عندك 2 و4 و12. قال لك والله دي الثلاث ارقام اهم، ال2 و4 والسالب 12 كمان. طيب اصغر رقم عندك مين؟ ال2. هتقول لي ما السالب 12 اصغر. يا حبيبي انا ببص للرقم مش للقيمه بتاعته بالموجب او السالب، بص للرقم. عندك ال2. تسال نفسك بقى سؤال، هل كل الارقام اللي عندك بتقبل الاسم على 2؟ لو اجابتك ايوه يبقى بتاخد ال2 دي معاك عامل مشترك. تاني، الارقام دي كلها تقبل الاسم على كام؟ هتقول لي والله 3، لا دي بس اللي تقبل على 3. طب 4، طب لا دي بس. طب 2، دي تقبل على الاثنين ودي تقبل على الاثنين ودي تقبل على الاثنين، خدها عامل مشترك. خلاص كده سهله. طيب تبص بقى للمتغيرات. كل المتغيرات خد اصغر اس للمتغير. عندك هنا اكس تربيع واكس واكس، لو مشتركه في الثلاث حدود يبقى خد واحده منهم. اخد انهي؟ اصغر اس فيهم. اصغر واحده فيهم اللي هي اكس بس، اخدت الاكس. بالنسبه للواي عندك واي اس 1 وواي تربيع وواي، تاخد مين؟ خد اصغر واحده واي. في حاجه تاني؟ مفيش، ولا في رموز تاني ولا في اي حاجه تاني. افتح قوس جميل وسمي بسم الله وابدا. 2 على 2 فيها الواحد ما بكتبوش. اكس تربيع خدت منها اكسايه، اتفضل اكس واحده.
واي اس واحد خدت منها واي واحد، خلاص مفيش اي حاجه تاني. حلوه واي ماشي. موجب ينزل لان موجب على موجب. 4 على الاثنين فيها الاثنين. اكس اخدت منها اكس راحت. واي تربيع اخدت منها واي، اتفضل واي بس. سالب على موجب سالب. 12 على الاثنين فيها الستة. اكس مع اكس راحت، واي مع واي راحت. نقفل القوس عندنا ونقول السؤال انتهى. طيب تعالى انا هحل من هنا سؤالين وهسيب لك سؤالين او على حسب الاسئله، هم 3 اسئله. طيب هحل انا سؤال واسيب لك سؤالين، كده انا حليت سؤالين وانت سؤالين. نقول بسم الله. بسم الله. طيب عندك هنا سؤال الاول هنا بيقول لك 4 اكس تكعيب ناقص 8 اكس تربيع زائد 12 اكس. اهدى، قلت لك بص الاصغر رقم 4 ولا 8 ولا 12؟ لا 4. طب هل كل الارقام بتقبل على الاربعه؟ الاربعه تقبل على الاربعه والثمانيه تقبل على الاربعه وال12 تقبل على الاربعه. خد الاربعه عامل مشترك. طب عندك لسانك نطق اكس اكس اكس، اخد مين فيهم؟ خد اصغر اس، دي اكس تربيع ودي تكعيب ودي اس واحد، هتاخد اكس اس واحد وافتح قوسك الجميل. 4 على 4 فيها الواحد ما بكتبوش، حاضر. اكس تكعيب خدت منها اكسايه، اتفضل اكس تربيع. سالب على موجب سالب. 8 على 4 فيها الاثنين. اكس تربيع خدت منها اكسايه، اتفضل اكس. موجب على موجب موجب. 12 على 4 فيها الثلاثه. اكس اخدت منها اكس، اقفل القوس الجميل. خلصت المساله. احل لك معلش سؤال 7 عشان لو حاسس ان في مصيبه في السؤال. طيب نقول بسم الله. ركز معانا احل ازاي. عندك 32 و16 و8. بص الاصغر رقم مين؟ رد. ال8. طيب هل كل الارقام بتقبل على ال8؟ ايوه، يبقى خدها ال8. كده بالنسبه للارقام خلصت. تعالى بالنسبه للرموز. اكس واي اكس واي اكس واي، خد اصغر عاملين. خلاص احنا اتعودنا دي اكس اس واحد واي اس واحد، خلص. تفتح 32، تفتح قوس 32 على 8 فيها الاربعه. اكس تكعيب خدت منها اكس، اتفضل اكس تربيع. واي تكعيب على واي واي تربيع زائد، يعني دي موجب على موجب. 16 على 8 فيها الاثنين اكس واي زائد 8 على 8 فيها الواحد. ما الواحد ما ملكتهوش يا حبيبي، ما خلاص ما انت فاضل لك زائد. عندك هنا مقدار جبري على مقدار جبري هو يبقى الإجابة 1. واقفل القوس. تحل سؤال رقم 5 ويستحسن لو كملت، لو حليت سؤال 7 ده تاني. خلاص نقول بسم الله ونخش على الجزئية اللي بعدها. كده التحليل بإخراج العامل المشترك الأكبر انتهى بالنسبة لي. نخش على الجزئية الثانية وهي تحليل المقدار الثلاثي. صلى على النبي عليه الصلاة والسلام. كان عندك تحليل المقدار الثلاثي. الكلام ده موجود في الورقتين اللي انا وريتهم لك اول الفيديو مجانا 100% عشان محدش يقول فيه فلوس ولا فيه اي رمزيات ولا مادات ولا الكلام ده كله. طيب انا ملخص لك في الورقه بنفس النظام اللي انا هلخص بيه دلوقتي. عندك تحليل المقدار الثلاثي، في تحليل مقدار ثلاثي بسيط وتحليل مقدار ثلاثي غير بسيط. بالنسبه للبسيط عشان ثالثه اعدادي بس، وخلي بالكم انا في المذكره كاتب بالعربي، خلاص. بيبقى مثلا س تربيع زائد 5 س ناقص 6. معامل س تربيع هنا بواحد ما بكتبوش. بص بقى للغير بسيط، يقول لك 3 س تربيع ناقص 8 س زائد 9. يا سلام على الجرف، ولا جرف ولا اي حاجه. تلاقي معامل س تربيع رقم لا يساوي الصفر او الواحد. خلاص، لا يساوي الصفر او الواحد، اكبر من الواحد. او ممكن نكتبها كده لو هنعملها متباينه نقول ده رقم اكبر من واحد. لو هنسميها الف مثلا يبقى الف اكبر من واحد. خلاص، ده شكل التحليل، ده شكل المقدار الثلاثي البسيط والغير بسيط. فتعال نشوف نبدا نحل كده. كنت بحله ازاي؟ طيب كنت بقول بفتح قوسين بالمنظر ده،
بحلل س وس. عايز عددين اضربهم يديني 6 اطرحهم يديني 5. 6 في 1 اهو، 6 في 1، 6 في 1 ب6 و6 ناقص 1 ب5. كان عندك شويه اشارات كده جمال خالص كاتبهم لك في المذكره. كان بيقول لك لو اشاره الاخير موجب، اشاره الاخير ده لو موجب، اذا القوسين او الاثنين زي اللي في النص. ازاي؟ صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. شايف دي بدل ما هي سالب 6 لو هي موجب 6 يبقى القوسين دول ياخدوا اشاره اللي في النص، انما هي مش موجب 6 هي سالب 6. قال لك ما انت كان عندك قاعده تاني بتقول لك لو، تعالى نمسح الحته دي، تقول لك لو اشاره الاخير سالب يبقى الكبير ياخد نفس اشاره الوسط والتاني عكسه. يعني ايه الكلام ده؟ زي ما هنشوف هنا اشاره الاخير عندك سالب. هنشوف في المسائل، احنا بس ده شرح كده بسيط، انت عارف اكيد الكلام ده بس احنا بنذكرك بيه. هنا اشاره الاخير سالب، قال لك يبقى الرقم الكبير ياخد اشارته اللي في النص موجب والتاني عكسه، دي موجب يبقى دي سالب. خلاص، وفعلا 6 بالموجب 1 بالسالب يدي لك 5 بالموجب. نخش بقى على الاسئله الجميله بتاعتنا ونقول بسم الله. كالعاده هحل سؤالين وانت هسيب لك سؤال. طيب السؤال الاول، خلاص اتفقنا هنا رموز انجليزي، لو عايزني احولها لك عربي مفيش مشكله، بس خلاص مفيش داعي للكلام ده عشان تخش سنه وخلاص ان شاء الله تتعود على انجليزي. كنت بفتح قوسين، كنت بقول اكس واكس او س وس، عايز عددين اضربهم يديني 18. صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. ازاي احل الجزئيه دي؟ بص، هات العوامل بتاعت ال 18 كنا بنقولها بتوع ثالثه ابتدائي ورابعه ابتدائي. 2 في 9 وايه كمان 3 في 6 ايه كمان 1 في 18. عندك تاني؟ لا. ايه الرقمين اللي اجمعهم يديني 9؟ هل 2 و9؟ لا. طب هل 1 و18 يديني 9؟ لا. طب 3 و6 تدي لك 9. يبقى انا كنت بعمل كده، بقول له اكس تربيع بحللها اكس واكس، عايز عددين اضربهم يديني 18 3 في 6 واجمعهم يديني 9 فعلا. يبقى اكس واكس 3 و6. بص بقى قاعده الاشارات، لو اشاره الاخير موجب يبقى القوسين ياخدوا اشاره اللي في النص، اشاره اللي في النص موجب يبقى القوسين ياخدوا موجب. خلاص، اتمنى قاعده الاشارات تكون فهمتها. طب سريعا كده جزئيه ايه هتفيدنا في ثالثه اعدادي. طب لو انا عايز اتاكد او انا اداني المقدار بالمنظر ده وعايز ارجعه بالمنظر ده، فاكرين كنت بفك الاقواس ازاي؟ لو عندك قوسين كنت بفك بالمنظر ده. والله لو جبت لك عيل في 5 ابتدائي يحل، ركز معايا، عيب لما تيجي في حصتك واسالك سؤال ازاي ما تعرفش تجاوب، عيب، ركز. كنت بضرب ده في ده وده في ده، يعني الرقم الاول ده بضربه في كل القوس اللي قدامه، خلاص، وبمسك الرقم الثاني هنا بضربه في كل القوس اللي قدامه. تعال، اكس في اكس اكس تربيع، اكس في 6 6 اكس بالموجب، 3 في اكس ودي موجب يبقى زائد 3 اكس، تاني 3 في 6 ب 18 بالموجب. كنت بجمع دول مع بعض، 6 اكس و3 اكس 9 اكس، والزائد 18 تنزل والزائد اكس تربيع تنزل. هو ده فعلا نفس المقدار الجميل ده. اتمنى تكون فهمتها. طيب شد حيلكم كده، احنا لسه ما خلصناش، احنا لسه بنبتدي. السؤال الثالث ده ليكم. طيب نقول بسم الله. احلل، هفتح قوسين اكس، رد معايا، اكس واكس، عايز عددين اضربهم يدينا 4 واجمعهم يديني 5. اصلا الاربعه دي عباره عن 2 في 2 والاربعه دي عباره عن 1 في 4. هل 2 زائد 2 يدي لك 5؟ لا، يبقى ما ينفعش. طب هل 1 زائد 4 يدي لك 5؟ ايوه، خدها، يبقى 1 و4. قاعده الاشارات، لو الاخير موجب الاثنين نفس اللي في النص، اللي في النص موجب يبقى الاثنين موجب. السؤال ده ليك. خش على الجزئيه اللي بعدها. يا سلام يا سلام يا سلام، نفس الفكره اللي احنا فيها، ما طلعناش بره، ولكن كل القصه ان هو جايب لك اقواس، لسه كنت بشرحها.
هنا مديلك اقواس، هنا في السؤال ده مديلك اقواس. احل الاقواس ازاي؟ قلت لك لو عندك قوس مضروب في قوس، كل اللي في القوس الاول بضربه في كل اللي في القوس الثاني. طب لو رقم مضروب في قوس برضه بنوزع يا شباب، يعني اضرب الواي في الواي والواي في الواحد. لو في عندك تاني بتضرب برضه، ما فيش. طب ليه ما ضربتهاش في ال 30 يا حبيبي؟ السالب 30 دي بره القوس، احنا بنضرب اللي جوه القوس. اضرب واي في واي، واي تربيع، واي في موجب واحد بموجب واي، والناقص 30 دي تنزل. ركز بقى معايا، ركز معايا. عايزين عددين. اولا انا بحلل، افتح قوسين واي واي، عايز عددين اضربهم يديني 30، واطرحهم يديني واحد. طيب تعال، اصلا ال 30 دي عباره عن 2 في 15، وال 30 دي عباره عن 3 في 10، وال 30 دي عباره عن 5 في 6. ركز بقى معايا، ركز معايا. هل لو قلت 15 ناقص 2 تدي لك واحد؟ لا، يبقى دي مرفوضه. طب هل لو قلت 10 ناقص 3 تدي لك واحد؟ دي مرفوضه. 6 ناقص 5 تدي لك واحد، فعلا 6 ناقص 5 تدي لك واحد، يبقى هي دي اللي مقبوله. تعالى بقى هنا، يبقى انا هختار الستة والخمسة. طب احط الستة هنا والخمسة هنا براحتك اللي يعجبك. طيب لو الاخير سالب يبقى الكبير نفس اشارة اللي في النص والتاني عكسه. سيب لك دي تحلها نفس الفكرة، تضرب اكس هنا وهنا في 7، بعد كده تنزل 10 وتحل تاني. يا سلام يا سلام يا سلام. شفت بقى في ثالثه اعدادي اللي انا شرحته ده كله؟ هتقول لا، هتقول مش هيجي. لا هو هيجي، بس اللي هيجي الشكل الثاني ليه، وهو المعادله. اديها لك على اساس ان هي معادله. ركز بقى معايا احنا بنحلها ازاي. على سبيل المثال هاخد السؤال الاول، هحلل، هفتح قوسين اكس واكس، وركز معايا بعد ما تفتح قوسين بيقول لك يساوي صفر، يبقى تقول له يساوي صفر. تاني فتحت قوسين قلت اكس واكس، دي عشان مش عجباني. تاني حللت اكس واكس وقلت في الاخر يساوي صفر. طيب وبعدين عايز عددين اضربهم يديني 15، ماشي، واطرحهم يديني واجمعهم يديني 8. اصلا ال 15 دي هي عباره عن 3 في 5 بس، وفعلا 3 زائد 5 يدي لك 8، يبقى تاخد الثلاثه وتاخد الخمسه. تعالى بقى لقاعده الاشارات، ركز معايا عشان والله الجزئيه دي مهمه. انا مفيش حاجه زعق اقول لك، اقعد اقول لك ركز واسمع وبتاع الكلام ده في الحصه التليفون. انا معلش ايه، احاول اكون هادي بقدر الامكان. طيب عندك هنا اكس واكس، حللت الاكس تربيع اكس واكس، حللت ال 15 عددين اضربهم يديني 15، اجمعهم يديني 8. 15 عباره عن 3 في 5، ماشي، اشاره الاخير موجب يبقى الاثنين نفس اشاره الفلوس. صلي بقى على النبي عليه الصلاه والسلام وركز معايا في الجزئيه دي. بص يا سيد الفاضل، بعد ما عملت كده بتقسم صفحتك نصين، بتاخد الجزئيه دي وتساويها بالصفر، يعني تقول له اكس ناقص 3 تساوي صفر. نفس الكلام بتاخد الجزئيه دي تساويها بالصفر، اكس ناقص 5 تساوي صفر. السالب يروح الناحيه الثانيه ايه؟ رد موجب، يبقى اكس تساوي 3، وهنا اكس تساوي 5. شهر. خلصت المسألة كده، انت جبت قيمتين للاكس، واحدة ب3 واحدة ب5. طيب احل لك مسألة من دول، احل لك رقم 7 وانت بقى حل الباقي، اللي هي المسألة الثانية دي رقم 4. طيب بالنسبة لرقم 7، بعد إذن سيادتك ما تحللش ومعامل اكس تربيع بسالب. طب عايز اخليه موجب، يبقى تضرب المسألة كلها في -1. لما تضرب في -1 دي تبقى موجب ودي تبقى سالب ودي تبقى سالب، يبقى المسألة اتحولت عندك بالمنظر ده، اكس تربيع ناقص 24 بتساوي -5. خلاص ضربت بقت سالب بسالب. طيب انا قلت لك خلي المعادلة صفرية، يعني ما تخليش -5 دي هنا، دي -5 اكس، واديها لي الناحية الثانية، يبقى المعادلة بقت اكس تربيع ناقص 24 دي ناقص 5 اكس، تيجي بعد دي يساوي زائد 5، ايوه اكس
كل ده بيساوي كام؟ صفر. شاطر شاطر. امسح بقى الكلام ده كله. ركز بقى معايا. ترتيب المعادله كانت بتبدا باكس تربيع واكس ورقم. هنا بدات لك باكس تربيع ورقم واكس. غلط. ترجع تظبطها. اكس تربيع دي لازم تبقى اول حاجه، اللي فيها اكس دي تاني حاجه، يبقى زائد 5 اكس ناقص 24. الكلام ده يساوي صفر. اللي ما فهمش السؤال اللي فات يركز السؤال ده. عايز عددين اضربهم يدينا 24. مبدئيا بفتح قوسين ويساوي مين؟ يساوي صفر. اكس واكس عددين اضربهم يدينا 24. بص امسك ال 24 كده على جنب، قول لها انت عباره عن 2 في 12. ماشي. هل 2 في 12 2 في 12 لو طرحتهم يديني 5؟ لا. طب تاني، ال 24 عباره عن 4 في 6. هل 6 ناقص 4 يديني 5؟ لا. طيب ال 24 عباره عن 3 في 8. هل 8 ناقص 3 تديني 5؟ ايوه. يبقى هتاخد معاك 3 وال8. ادي ال3 وادي 8. لو الاخير سالب الكبير نفس اشاره اللي في النص، الثاني عكسه. طيب يا سيد الفاضل، وبعد كده قال لك طالما عندك كلمه يساوي صفر دي يبقى بتقسم صفحتك ايه؟ نصين. تاخد اكس ناقص 3 وتساويها بالصفر. شاطر. تاخد اكس زائد 8 وتساويها بالصفر. دي ناقص تروح الناحيه الثانيه موجب، يبقى بتساوي موجب 3. عادي ما كتبتش الموجب عادي. اكس دي موجب تروح الناحيه الثانيه ناقص، بقت بتساوي ناقص 8 او سالب 8. فكره جميله ولذيذه. سؤال رقم 4 ليك. تودر 10 الناحيه الثانيه بعكس الاشاره وتحل. خش بقى على ايه؟ مقدار الثلاثي الغير بسيط. طب انا عرفت منين مقدار ثلاثي غير بسيط؟ قلت لك والله يا سيدي الفاضل، انت لما تلاقي عندك معامل اكس تربيع برقم يبقى عندك ده مقدار ثلاثي غير بسيط. طيب تعالى بقى نشوف بنتعامل معاه ازاي. انا هقول لك طريقه يمكن وجايز تكون جديده عليك، ولكن ركز فيها. انا هحل مثلا سؤال 1 و5 واسيب لك بقى الافكار دي، لو عايز تحلها حلها، بس يستحسن ان انت تحلها. طيب السؤال الاول ده ركز كده معايا. بيقول لك 3 اكس تربيع مش عارف كذا زائد 14 اكس زائد 15. ركز بقى معايا. الطريقه الجديده، خد الرقم اللي قدام اكس تربيع وطير كده بيه واضربه في ال 15. تاني، خد الرقم اللي قدام اكس تربيع لو هو مقدار ثلاثي غير بسيط وطير بالرقم ده واضربه في ال 15. تقوم المساله بقى تتحول معاك لايه؟ الثلاثه دي خلاص طرت بيها ضربتها في ال 15 اتحولت 3 في 15 45. الزائد تنزل وال 14 اكس تنزل والزائد تنزل. ما تقوليش 3 اكس تربيع يا ابني، ما انت الثلاثه خدتها وضربتها في 15. بقت عندك المساله بالمنظر ده. تاني، الثلاثه طرت بيها ضربتها بال 15. حلو. ونزلت المساله زي ما هي، ما عملتش اي جديد. طيب بعد كده حلل عادي براحتك. اكس واكس حلله على اساس ان هو مقدار بسيط عادي. اكس واكس عايز رقمين اضربهم يديني 45. تعالى كده والله 45 عن 3 في 15. ماشي. طب هل 3 زائد 15 يدي لك 14؟ لا مش هي. ماشي. ال 45 عبارة عن 9 5. ماشي. هل 9 زائد 5 ب 14؟ ايوه والله. يبقى عندك 9 وادي 5. حلو. لو الاخر موجب يبقى الاثنين نفس اشاره اللي في النص. طب هل كده مسألتك خلصت؟ لا. ركز بقى معايا أهم جزئية. أنت يا سيدي الفاضل مش كنت مستلف لي 3 هنا؟ مستلف 3 وطرت بيها ضربتها في ال 15؟ طب اللي مستلف حاجة مش يرجعها. طب إزاي أرجعها؟ اقسم على 3 واقسم على 3. ال3 دي اللي أنت كنت مستلفها. يبقى طالما أنا خدتها ضربتها في ال 15 برجع أقسمها على الأرقام اللي جنب الإكس. لو قبلت القسمه خير وبركه، ما قبلتش بص اللي هيحصل معايا. اكس نزلت زائد نزلت 9 على 3 فيها ال3 قبلت القسمه. يا سلام يا سلام. بص للثانيه، اكس نزلت موجب نزلت 5 على 3 تدي لك رقم صحيح؟ لا والله.
يبقى تنزل الخمسه والثلاثه تحطها جنب الاكس، بجيب 3 اكس زائد 5. مش فاهم؟ حاضر، ركز معايا تاني. كل اللي انا عملته خدت الثلاثه ضربتها في ال 15 بقت 45، نزلت المساله زي ما هي اهي. طيب بس شلت منها الثلاثه، وبعد كده حللت عادي اكنه مقدار ثلاثي بسيط زي ما انت اتعلمت وتعودت. حللت طلعت 9 في 5 واكس واكس، حلو. وبعد كده قال لك والله انت مستلف حاجه تعالى رجعها لاصحابها تاني، حلو. اعمل ايه؟ كنت مستلف 3 ضربتها في ال 15، ارجع اقسمها على التسعه وعلى الخمسه، حلو. جبلت على التسعه بس ما جبلتش على الخمسه، قلت لك والله لو جبلت حطها عادي، ما جبلتش ارميها لي جنب الاكس، ما جبلتش مع الخمسه حطيتها جنب الاكس. انا حليت سؤال رقم 1، احلل لك اخر سؤال اللي هو رقم 5 ده، وانت باقي الافكار تحلها. صلى على النبي كده عليه الصلاه والسلام، وفوق كده معايا، فوق من اللي انت بتشربه ده، فوق فوق. عندك هنا سؤال رقم 5، ماشي، ده مقدار ثلاثي غير بسيط. اصل والله الاثنين دي مضروب اكس تربيع، وهتجي لك ان شاء الله في ثالثه اعدادي تبقى مقدار ثلاثي بسيط وقدامها هنا رقم عادي، بس عشان ما تتلخبطش مش قصتنا دلوقتي. قلت لك هناخد الاثنين نضربها في الستة وانزل المسألة زي ما هي، اكس تربيع ناقص 7 اكس زائد، ما تقوليش 6 دي 2 في 6 اللي هي ب 12. حلل عادي، ها اكس واكس، 2 في 6 ب 12. طب هل 2 زائد 6 اديني 7؟ لا، انا عايز رقمين اضربهم يديني 12، عايز رقمين اضربهم يديني 12 واجمعهم يديني 7. ال 12 دي عباره عن 2 في 6 و3 في 4 1 في 12، هي 3 في 4 لان 3 زائد 4 يدي لك 7. لو الاخير موجب الاثنين نفس اشاره اللي في النص. حلو، خلصت المساله؟ لا، كنت مستلف الاثنين، ارجع اقسم عليها، هنا على 2 وهنا على 2، دي تقبل، بقت اكس ناقص 2 لان 4 على 2 فيها الاثنين. دي ما تقبلش، تاخد الاثنين ترميها جنب الاكس، بقت 2 اكس ناقص 3. خلصت المساله. نخش على التالي. طيب نخش على الجزئيه اللي بعدها، لو هو مقدار ثلاثي غير بسيط على شكل معادله. كنت بقول له والله بص عادي، انا كده كده اتعلمت احلل، اخد الستة اضربها في الثلاثه، طارت من هنا اكس تربيع ناقص 7 اكس ناقص 18، كل ده بيساوي صفر لان 6 في 3 ب 18. عايز رقمين اضربهم يديني 18 واطرحهم يديني 7. والله ال 18 دي 3 في 6 ماشي، و2 في 9 ماشي، 1 في 18. طب هل 18 ناقص 1 يديك 7؟ طب هل 9 ناقص 2 تديك 7؟ يبقى هتاخد الاثنين والتسعه، يبقى بحل العادي اكس واكس 2 في 9، لو الاخير سالب الكبير نفس اشاره اللي في النص والثاني عكسه، كل ده يساوي كام؟ يساوي صفر. ترجع بقى تقسم مسألتك نصين أو تقسم صفحتك لنصين، مرة إكس زائد 2 تساوي صفر، مرة إكس ناقص 9 تساوي صفر. الاتنين تروح الناحية التانية بسالب 2، يبقى إكس تساوي سالب 2 إكس تساوي موجب 9. تحل أنت المسألة التانية دي، سيبها لك واجب. طيب خش على اللي بعديه. يا سلام يا سلام يا سلام. قبل ما اشرح المربع الكامل اخش بس اشرح ايه عشان ما تتوهوش مني، الفرق بين مربعين. هي الفرق بين مربعين، ودي هتلاقيها مسائل عامله زي رمل الصحراء في منهج ثالثه اعداد عام، في غايه الاهميه. شفت اللي انا شرحته ده كله؟ دي اهم جزئيه عندك في المنهج، والله اهم جزئيه، سهله جدا والله. بص طب اقول لك على حاجه، اهي قال لك لو عندك رقم موجب وليه جذر ناقص رقم ليه جذر، لا مش فاهم، حاضر. عندك رقمين ما بينهم علامة سالب والاثنين لهم جذر، مش جذر اكس تربيع اكس وجذر 9 كام؟ 3. تاني الشرط عندك لو عندك رقمين بينهم علامة سالب والاثنين لهم جذر، قال لك افتح قوسين بإشارتين مختلفين، واحدة موجب واحدة سالب، جذر اكس تربيع اكس، جذر 9 3 اكس 3.
يا سلام. لا لا، تاني كده، تاني معلش، تاني. حاسس ان في كمين في الموضوع. حاضر. واي تربيع ناقص 16 دي واي تربيع يعني ليها جذر. دي 16 ليها جذر بينهم علامة سالب. افتح قوسين بإشارتين مختلفين، واحدة موجب واحدة سالب. واي تربيع جذرها واي، 16 جذرها 4. هنا واي 4، هنا واي 4. دي واي ودي 4. لا لا لا، تاني مش مصدق. حاضر يا 60 حيوان. اكس أس 4 خليها 16 ناقص 4 اكس تربيع. دي ليها جذر. 16 جذرها 4. افتح قوسين بإشارتين مختلفين، واحدة موجب واحدة. انطق لسانك، ده اللي هيتشل. انطق ان شاء الله. جذر 16 4. اكس أس 4 جذرها اكس تربيع. دي خلاص جذر دي. جذر الأربعة 2. جذر الإكس تربيع إكس. نفس اللي موجود هنا حطه هنا. 4 إكس تربيع 4 إكس تربيع 2 إكس 2 إكس. بس خلصت الحكاية يا أجمل يا أذكى طالب في الدنيا. تعالى هنا. أي سؤال بقى، أي سؤال. تعالى ناخد السؤال زي ده. واحدة، بص أنت أول ما تلاقي حاجة تربيع وحاجة تربيع بينهم علامة سالب، اعرف إن في إيه؟ فرق بين مربعين. دي جزئيتها اسمها الفرق بين مربعين، يعني مربع ومربع وفي بينهم فرق يعني علامة ناقص. طيب اكس اس 4 ناقص اكس تربيع. حاسك مش شايف. حاسس والله ان انت مش شايف. اهو تاني. اكس اس 4 ناقص اكس اس 2. افتح قوسين بإشارتين مختلفين، واحدة موجب واحدة سالب. اكس اس 4 جذرها اكس اس 2. اكس اس 2 جذرها اكس. دي اكس تربيع اكس، اكس تربيع اكس. بس خلص. هات سؤال. اصعب سؤال ايه؟ تعالى الملعون اللي تحت ده. طبعا هنا بص، هنا تاخد الاثنين عامل مشترك، يتفضل لك اكس تربيع ناقص 16. الاثنين تنزل زي ما هي. افتح قوسين بشرطين مختلفين، واحده موجب واحده سالب. اكس تربيع جذرها اكس، 16 جذرها 4. هنا برضو اكس وهنا 4. خلصت المسألة. فانت لو دورت على اصعب مثال مش هتلاقي الافكار اللي بتيجي دي خالص كلها، هتلاقي الافكار دي بس اللي بتيجي. يعني سؤال زي هنا مثلا اكس تكعيب ناقص، خد الاكس عامل مشترك. هنمسح الجزئيه دي. خدت الاكس عامل مشترك، يتفضل اكس تربيع ناقص 25. الاكس دي تنزل. افتح قوسين بشرطين مختلفين، واحده موجب واحده سالب. جذر الاكس تربيع اكس، جذر 25 5. هنا اكس هنا 5. خلصت المساله. اتفه مما يكن. نرجع بقى لجزئيه مهمه، وهي المربع الكامل. قال لك المربع الكامل ليه شويه شروط. بص بقى ركز معايا. ايه اكس تربيع زائد او ناقص بي اكس زائد او ناقص. ايه اللي انت كاتبه ده؟ انا مش فاهم اي حاجه. بص بقى، قال لك عشان تحل مساله المربع الكامل لازم يكون عندك 3 شروط. الشرط الاول ان ده يكون موجب وله جذر، وده يكون برضه موجب. ايه السالب اللي انا عاملها دي؟ موجب وله جذر. ده اسمه الحد الاوسط. في قانون للحد الاوسط، لو انت مش فاهم اللي انا بشرحه ده هفهمك دلوقتي. قال لك الحد الاوسط هو عباره عن موجب وسالب ضعف جذر الاول، اللي هو الحد الاول، في الحد الاخير. مش فاهم؟ حاضر تعال بس ركز بس في الكلمتين دول. الاول ليه جذر وموجب، والاخير ليه جذر وموجب، والحد اللي في النص ده هو عباره عن 2 في جذر الاول في الاخير. تعال بقى نشوف هنا الموضوع ده. هل ده مربع كامل؟ قال لك بص، اصلا لو اتحقق عندك الكلام ده، لو اتحقق عندك، قال لك بتفتح قوس بس تربيع، تاخد الشرط الاوسط سواء موجب او سالب، تاخد جذر الاول، تاخد جذر الاخير او جذر الاخير. تعال بقى نشوف هنا بيحصل ازاي الكلام ده. قال لك بص، هل الاول موجب وليه جذر؟
والله موجب وليه جذر. ايوه ليه جذر، ما هو اصل جذر الاكس تربيع اكس والاخير موجب وليه جذر جذر ال 25 5. اضرب جذر الاخير وجذر الاول اللي هو جذر الاول اكس وجذر الاخير 5 اضربهم في 2 يدي لك 10 اكس. هل بقى الحد اللي في النص 10 اكس؟ طب لو طلع لك سالب 10 اكس عادي، المهم كلمه 10 اكس دي تلاقيها. فهمت انا قصدي ايه؟ يبقى الاول موجب وليه جذر والاخير اللي موجب وليه جذر واللي في النص هو جذر الاول وجذر الاخير تضربهم في بعض وبعد كده تضربهم في 2. طب لو الكلام ده اتحقق عندك قال لك خد اشاره الاوسط حطها كده وافتح او افتح قوسين وعليهم تربيع، خد اشاره الاوسط وخد جذر الاول اكس وخد جذر الاخير 5. خلصت المساله. طيب الجزئيه دي مش بتتكرر عندك في ثالثه اعدادي، ولكن اهم حاجه عندي انك تعرف ازاي تفك القوس ده. لو عندك قوس بيقول لك اكس زائد 5 كل تربيع، تفكه ازاي؟ قال لك بص بقى الطريقه، انا هرجعه، ما هو كلمه تفك يعني ترجعه لاصله اللي هو ده اصله. بص بقى ركز معايا، قال لك ركز، الاول في نفسه اكس في اكس اكس تربيع، الاخير في نفسه 5 في 5 25 دايما موجب. تاني، الاول في نفسه اكس تربيع، الاخير في نفسه 5 تربيع اللي هي 25. بعد كده تضرب الاول في الثاني في القوس في الاس اللي هو 2 ده، اول في الثاني في 2. الاول اكس في 5 يبقى 5 اكس في 2 في 2 5 اكس في 2 يعني ب 10 اكس بالموجب. كده رجع لاصله اللي هو ده اكس تربيع زائد 10 اكس زائد 25 اكس تربيع زائد 10 اكس زائد 25. دي جزئيه كده قلت اضيفها لك، هي المهم اللي انا شرحتها دي المهمه دي اهم حاجه ده اللي جاي لك ده في منهج ثالثه اعدادي كله. نخش على خلاص قربنا نخلص. قال لك مجموع مكعبين. لو لقيت قوس عندك، لو لقيت عندك قصد مساله بالمنظر ده، الاول لجذر تكعيبي والاخير لجذر تكعيبي وبينهم بقى موجب او سالب اي حاجه، قال لك افتح قوسين، قوس صغير وقوس كبير. جذر الواي تكعيب واي جذر تكعيبي، جذر تكعيبي للثمانيه 2، خد الاشاره اللي موجوده عندك. تاني في القوس الصغير جذر الواي تكعيب واي جذر تكعيبي، جذر تكعيبي للواي تكعيب واي، جذر تكعيبي للثمانيه 2 بالاله الحاسبه تقول له شيفت سكوير روت هتدي لك على طول الجذر. تاني جذر الواي تكعيب واي جذر الثمانيه تكعيبي 2 وشرط السالب نزل. سيبك بقى من المساله واشتغل على القوس ده. بيقول ايه بقى القوس ده؟ قال لك بص، ربع الاول تربيع ربع الاخير موجب 4، اعكس الاشاره بدل السالب تبقى موجب، اضرب الاول في الثاني 2 في واي ب 2 واي. خلصت. لكم سؤال تاني عشان ابقى ما قصرتش. بص السؤال الجميل ده، هل الاول ليه جذر تكعيبي؟ ايوه، ما هو اصل جذر التكعيبي لل 27 3 يبقى تفتح قوسين، قوس صغير وقوس كبير ماشي. وبعد كده جذر ال 27 3 اشاره السالب تنزل، جذر تكعيبي للاي تكعيب A، جذر تكعيبي للبي تكعيب B. سيبك من السؤال، ركز هنا. ربع الاول 9، ربع الاخير دايما موجب A تربيع B تربيع. تاني ربع الاول 9، ربع الاخير A تربيع B ودايما موجب. اعكس الاشاره موجب، اضرب الاول في الثاني 3 في A B ب 3 A B. خلصت المساله. ده تحليل. خلاص. في تاني تحليل بالتقسيم، اخر جزئيه خلاص خلصنا. وده بتعرفه، شفت كل اللي احنا بنشرحه ده كان يا اما مقدار ثنائي يا اما مقدار ثلاثي. هنا بقى مقدار رباعي 4 حدود. قال لك كل اللي انت هتعمله تاخد اول حدين مع بعض وتاخد اخر حدين مع بعض وتشوف ايه المشترك بين اول حدين دول. ايه المشترك؟ ام ان زائد 5 ان. لسانك ده نطق كلمه ان مرتين يبقى تاخدها عامل مشترك. لما تاخد من هنا الان راح يتفضل عندك ام زائد لما تاخد ان يتفضل 5. اقفل القوس،
زائد 3m زائد 15. لا، يبقى في ارقام عندك متشابهه اللي هي عامل مشترك اكبر. بالنسبه للثلاثه وال15 قلت لك بص للرقم الصغير هو الثلاثه، هل الاثنين يقبلوا على الثلاثه؟ يبقى خد الثلاثه عامل مشترك، افتح 3 على الثلاثه راح، ام تنزل زائد تنزل 15 على الثلاثه فيها بخمسه. خلصت مسألتك؟ لسه فاضل لها بس تركيبه بسيطه. عندك هنا ام زائد 5 وهنا ام زائد 5، خدها عامل مشترك ام زائد 5. لما تاخدها من هنا يتفضل عندك مين؟ ان. لما تاخدها من هنا يتفضل عندك مين؟ موجب 3. خلصت السؤال. في جزئيه طبعا اكمال المربع في التحليل ولكن مش عليكم. وبس كده يا صديقي، ما اظنش ان في تاني، مفيش تاني. دي كانت حصتنا النهارده، اتمنى تكون خفيفه ولطيفه وظريفه عليكم ان شاء الله. الموضوع اسهل مما تتخيلوا ولكن محتاج تركيز. كل اللي انا طالبه منك انك تستعين بالله سبحانه وتعالى، تتوكل على الله وتذاكر وتجتهد. كل المسائل اللي احنا سيبناها دي تحلها، نفس الكلام ده برضه حله. واتفقت معاك لو احتجت المذكره دي ابعت لي على الواتساب على الارقام اللي انا قلتها، ان شاء الله ابعتها لك بدون اي مقابل مادي. بس كل اللي انا طالبه حاجه بسيطه، لو معاك زميلك في ثالثه اعدادي شير معاه الفيديو. واشوفك على خير ان شاء الله، اتمنى لك التوفيق وربنا يوفقكم ان شاء الله. السلام عليكم.